ولا غزة هيك يصير فيها. هي جزء منكم، اشي منكم، كيف تدعوها انها هي بس تكون بالنسبة لكم ولا شي؟ لازم تكونوا ايد واحدة مع بعض، كلنا نكون بايد واحدة نساعد غزة ونحرر فلسطين. مش بس غزة اللي هي باسمها بلد حرر، يعني إلا الحرية ولا غزة ولا كل المدن العربية. احنا نتحرر خلاص. ضربتونا، قتلتونا، متنا، انضربنا، وحقنا ان احنا نعمل ونساوي. ما نضلنا محبوسين بمكاننا ببيوتنا خايفين. احنا نطلع نتحرك.